الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن